صباح الخير عليكم. معكم أميرة من مدينة الأنوار باريس. حنا في 5e jour ديال الكونفينمون. On est toujours à la maison. هادي الصباح دابا حنا 9:30 ديال الصباح. غادي نمشي نوجد الفطور للدراري و غادي ندوز معكم النهار ديال لو 5e jour دو كونفينمون ديال الحجز الصحي. فوالا ان شاء الله ربي يفرجها علينا ويزيل علينا هاد الغمه ويزيل علينا البلاء باذنك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. فوالا دابا غادي ندخل نوجد الفطور ديالي. غسلت وجهي، غسلت يديا، غادي ندوز نوجد الفطور. غادي نديرو كيكه. هذه كانت وجدتها بنتي hier pour le goûter mais ils vont encore la manger pour le matin. Et عندي j'ai fait des œufs. Voilà. J'ai fait un tisane thé, un thé vert. Pour mes enfants غادي ندير لهم du lait. Et voilà. Et voilà, ها هو الفطور. احنا تنفطروا. هذا وليدي مازن. Tu fais coucou مازن. مازن. Tu fais coucou. Hidaya, tu dis coucou, bonjour. Et Miram. Coucou Miram. Miram qui est fâché aujourd'hui. On ne sait pas pourquoi il est fâché. Pourquoi tu es fâché? À cause de confinement. Tu veux sortir? On peut. Non, tu veux pas sortir. Tu sais très bien pourquoi on sort pas. Ah oui, ma chérie. Parce qu'il y a quoi? Dis aux gens, il y a tout le monde qui te voit. Il y a quoi? Elle sait pas. Et là, on est en train de regarder un film de dessin animé avec les enfants. Voilà. Et voilà, salut l'aftour, je mets la table là. Là, on va passer pour préparer le déjeuner. الغداء ان شاء الله غادي ندير. قررت باش ندير الفيسه كيف ما تشوفوا. لا وجدت المقادير سور لو بلان طرافاي. قررت ندير الفيسه لانها مفيده ومغذيه مع هذا الكورونا فيروس pour améliorer nos défenses humanitaires. نخليكم مع المقادير. فوالا اي بور الفيسه عندي هنايا الفول ناشف دو فيف سيش. عندي هنايا دولاي هذه غادي نديرها مع الدجاج داكشي علاش نقيتها. عندي دو فينيغريك الحلبه نقيتها مزيان وغسلتها بالماء تاهي مزيان. وعندي بيان سور البولي كو جي كوبي. فوالا هذه ما يعادل واحد الدجاجه مي زدت ابوبري دو بيلون avec du blanc de poulet. عندي بيان سور الملحه. عندي هنايا كومبيان دي زونيون عندنا هنايا هدايا 8 زونيون اللي غادي نقطعهم من بعد. غادي تشوفوا معايا من بعد كيفاش غادي نقطعهم. هنا عندي كاس ديال الويل دوليف، كاس ديال العنبه كيف ما تنقولوا حنايا au Maroc. عندي دو كورياندر القزبر وعندي دو بيمون بيان سور. وعندي لي لونتي que j'ai bien lavé. Et comme épice عندي ورق سيدنا موسى دو لوريي. عندي دو كركما الخرقوم البلدي، دو بوافر نوار البزار، دو جونجومبر الزنجبيل. وعندي بيان سور العشوب. هادو العشوب سي ان ميلونج دي زيبيس ماروكان. السمن هذا سمن جو سي با كومون دي en français mais هذا السمن c'est du beurre salé mais qu'on l'a laissé pendant à peu près et le laisse pendant un mois ou 2 mois pour qu'il devienne comme ça. Et voilà. Voilà, mais attendez, j'ai oublié l'ail, bien sûr, 2 ail. هادو entiers اللي غادي نرميهم
la sauce d'Yali. Et voilà, je pense que je te dis. Ça, c'est juste la première partie parce qu'il y a encore une deuxième partie pour préparer le msemen. Et voilà, là, on va passer le tariqa ديال التحضير. Première chose, غادي ندير l'huile d'olive. غادي ندير ورق اللوري. Du curcuma, du poivre, du gingembre, هادو العشوب. ندير السمن، تومه فلانيه اللي غادي نقطعها. وغادي نرمي الحلبه. Je mélange le tout. وابخي غادي ننزل بالدجاج. اي فوالا، انايا شحرته غير شويه لان هذه ما تبغيش تشحر مزيان. خالتي قطعت لي البصله على هذا الشكل هذا. فوالا، دابا غادي نزيدوها. بسم الله. ان شاء الله تجربوا هذه الرفيسه، تطلع غزاله زوينه لذيذه. الناس كلهم تيشكروها ليا. ابخي هذا نزيد الماء اللي طيبته، درتو اكوتي طيبته، نديرو غير في لو كوتي كوم سا. اي فوالا. ودابا سالينا، دابا غادي نسدها ونخليها طيب البصله مع البولي ومع الحلبه ومع التوابل اللي درت. وابخي لي زوطخ زيليمون جو في لي زاجوتي ابخي. وخليكم معايا نكملوا النهار معايا ان شاء الله. الي توتالو، خليكم معايا. ودابا غادي ندوزو للمرحله الثانيه وهي مرحله العجين. بحال اللي تشوفوا هنا عندي لا فارين ديال الفورص، وعندي هنايا هذا السميده رقيقه ولا نتوما تتقولوا ليها لو بلي، القمح فين ولا تتقولوا ليها الفينو. فوالا، غادي نزيد ابوبري نص كيلو ديال الفينو، وديال الفورص عندي كيلو. وغادي ندير معلقه ديال جوج معلقات بليتو صغار ديال الملحه. وغادي ندير شويه ديال الخميره باش ما تضرناش في ليستوما ديالنا في المعده، غير شويه. وإلا ما عندكمش نتوما هاد الخميره المعجونه عاديه، تقدروا ديروا معلقه صغيره ديال هذوك ديال الساشي. اي فوالا، وعندي بيان سور دو لو تياد. ودابا غادي نباس العجين، غادي نعجنها ونتلاقاو من بعد. وخليكم معايا الاخوات. اي فوالا، احنا عجنا العجينه ديالنا، دلكناها، خليناها ترتاح واحد 10 مينوت. ودابا غادي نكوروها. وهذه خالتي هي اللي تدير وانا تنصور. خالتي هي اللي تدير العجينه. غنكوروها على هذا الشكل هذا ونتلاقاو من بعد. اون فا كونتينيي كوم سا. وخليكم معنا باش نكملوا الوصفه. والنهار ديالي ديال الكونفينمون، لو 5e جور دو كونفينمون. حنا دايرين الكونفينمون اون فامي، معايا وليداتي، معايا تاتا، معايا خويا مسكين جا هنايا فاكونس pour passer des vacances, mais après il a resté avec moi, il a fait le confinement avec moi. C'est dommage, il a pas profité de Paris.
ni de la France. Il est parti un peu en Espagne. Il a bien profité avant qu'il vienne ici en France. Mais après, il est en confinement avec nous في الحجز الصحي. الله يحفظنا ويحفظ جميع الأمة. يا ربي آمين. يرفع علينا هذا الوباء يا ربي يا ربي. يا ربي ترفع لنا الوباء. الله يحفظ جميع الأمة. يا ربي آمين. ربي يدير يساوي الخير يا ربي. يا ربي إن شاء الله. كوراج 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 إن شاء الله ça va finir إن شاء الله ربي غيفرجها. ادعيو الدعوات الدعوات. إلا ماتنون غادي نوريكم الطريقه. تاخذ خالتي وحده تتقرصها شويه ابخي تدير وحده فوق منها تدير عليها الزيت باش نقدروا نسرحوها من بعد من طيب وتتورقها على هذا الشكل هذا. ومن بعد تتهزها وتديرها في الطاسه كمسه. من تطيب من الجهه الاخرى تنقلبوها وتتنفخ كون فوايي. شفتوها باش تسهل علينا من بعد باش نحلوها. اي فوالا ها هي الاخرى حتى هي. هذه اللي قرصناها غادي نحطوها فوالا بهذا الشكل. فوالا تيجيو ساهلين سي رابيد كاع ديك الكميه كاع اللي درنا فوالا. نو تبارك الله زوينين. هاد الطريقه هذه غنبقى نعتمدها من نبقى ندير الرفيسه. ساهله هما مرقين كيجيو ساهلين. هاي عاوتاني فوالا وي كيجيو رقاق ما كيديرش فوقهم الخميره. تبارك الله عليك مانيفيك سي بيان. ودابا غادي ندوزو دابا غادي اون فا كونتينيي كوم سا تنساليو هاد العجين كامل هذا. ها هي تتنفخ عاوتاني. غادي نساليو كاع هاد العجين كامل وابخي غادي نشدو نقطعوهم اون بتي مورسو طريفات صغار ونسقيو الرفيسه ديالنا وخليوكم معايا. اي فوالا لا تغدينا جلسنا ونسي روبوزي نعسنا وفقنا. عاوتاني هنايا جو بريبار ان ديسير ديال الري اوليف رز باللبن كيف ما تيقولوا المصريين. نديرو على هاد الطريقه هذه. درت الرز باللبن ابخي في يوم اخر نشارك معكم الوصفه. اي ابخي غنمشي نوريكم ولادي تيلعبوا دومينو. شفتوا الكونفينمون اش تيدير ميغان. كوكو ميغان. C'est qui a gagné? Vous venez de commencer? Non, en fait, on a répondu. Oui. Qui? Papa. Ah, d'accord. Et après, on a fait une partie de nous, quoi. Ah. ها هو الرز باللبن صايبتو درتو في دي بتي بو. درت عليه دي غيزون سيك الزبيب نخليه شويه يبرد وناكلوه. خليكم معايا. جي با فيني encore ma journée. Et voilà. Là maintenant c'est presque 20h. Là tout Paris va applaudisser pour les aides-soignantes. Depuis le premier jour du confinement, on applaudit à 20h, tout Paris, toute la France, elle applaudit pour les aides-soignantes. Et voilà, comme vous voyez, il y a la Tour Eiffel. Tu veux la Tour Eiffel?
حنايا غير تناكلو نطيبو نمشيو نعسو نطيبو الكوزينه نطيبو ناكلو نجلسو. هذا هو الكونفينمون، هذا هو العشاء خفيف. وابخي غادي نديرو فيلم وغادي نأزأز الزريعه، ناكلو الزريعه. اي فوالا، هذا هو الكونفينمون ديالنا. Dans le sud de la France, dans 2 hôpitaux à Marseille, mais également à Toulon. Aujourd'hui, deuxième fois qu'on utilise en France ce dispositif morphé pour rapatrier 6. Coucou mes Elvira, coucou, bon appétit. Et voilà, on met tout ياكلوا الماكله ديالهم دي بات et tout. حنا خدينا حاجه خفيفه. ودابا رجعت لكم كلشي عكس نيناتو مشى نعس. باردون. ودابا وقت النوم ديال الليل. هادي دابا 12 وليداتي ديجا نعسو حتى 11:30. ما نقدرش نعسهم بكري لانه وني سامدي ديمونش هي الكونفينمون. ils ont resté un peu avec nous. ايوا قبل ما تنعسو باغا نقول دائما تنقول واحد الدعاء ربي يتقبله مني ومنكم ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا هذا الوباء وقنا شر الداء ونجينا من الطعن والطاعون والبلاء بلطفك يا لطيف يا خبير إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تصبحوا على خير. يا demain pour سادس يوم في الحجر الصحي، 6e jour du confinement. إن شاء الله نسمعوا فيه خبر زوين إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.